كل سنة وحضراتكم طيبين، كل سنة وانت بخير دكتورة عبير. دكتورة مارينا طبعا هتتحفنا النهاردة بمحاضرة جميلة جدا. دكتورة مها، دكتور صالح، الله يكرمك، دكتورة أسماء. نقول بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. البنوتة دي 20 سنة، تخيلوا، جت لي العيادة بالمنظر ده. في الحقيقة المنظر ده واضح جدا كلينيكال، كلنا أكيد هنقول عليه فيميل باترن هير لوس قطعا، يعني ما أعتقدش في اتنين هيختلفوا عليه بالتشخيص الإكلينيكي، يعني حتى من غير درموسكوبي. لودفيك تقريبا 20 سنة. الفكرة في التشخيص والمانجمنت، ازاي نناجز هذه الحالة. المحاضرة دي صدقا انا عملتها في 5 دقائق، فاعذروني على اي تقصير فيها. يعني I did this lecture in just 5 minutes. فعايزين نعمل برين ستورمينج في عجاله. اول حاجة لما تقابلك حالة زي دي، رجاء هنعمل جود اكزامينيشن زي ما احنا متعودين، وهقول لك هنعمل اكزامينيشن ليه. ما احنا ببساطه قلنا ان دي فيميل باترن هير لوس، but what beyond diagnosis؟ يعني هو فيميل باترن هير لوس وخلاص؟ لا، ده في كلام كتير لازم تعمله وتشوف. كمان to be aware of clinical entities اللي بتميمك الحاله دي، لان المانجمنت مختلف، فلازم to keep in mind other clinical entities وهنتكلم فيه. انفستيجيشنز، هتطلب للعيان تحاليل ايه وامتى وازاي يعملها، كل ده مهم. والبروبر تريتمنت بلان، هنحط علاج ايه. والانترفنشنال ديرماتولوجي، احنا عيادات جلديه وتناسليه وحقن، هنحقن العيان ده ايه، هنحقنه ازاي، امتى، مين العين اللي اتحقن، مين العين اللي ما اتحقنش، كل ده عايزين نتكلم فيه. اول حاجه الجود اكزامينيشن. اول حاجه يا ريت تعمل البول تيست في حاله زي دي. ليه؟ لان احنا بنشوف حالات كتير جدا بتبقى حالات تيلوجين افلوفيوم on top of female pattern hair loss. يعني الحاله فيميل باترن هير لوس متشخصه بس هي جايه لك بتيلوجين ستيت، بتيلوجين افلوفيوم ستيت. وده يفرق في المانجمنت على فكره. يعني العيان اللي يجي لك شعره بيقع كده وفي تيلوجين افلوفيوم ستيت وهو اوريدي عنده فيميل باترن هير لوس هيتعالج بطريقه، والعيان اللي جاي بفيميل باترن هير لوس وتيجي تعمل له الهير بول تيست تلاقيه نيجاتيف وما عندوش هير شيدنج، ده هيتعالج بطريقه ثانيه. الدرموسكوبي مهم جدا علشان تكونفيرم الدايجنوزس وتعمل اكسكلوجن للاذر كلينيكال انتيتيز. الفيس والبودي اكزامينيشن، عيانه جايه بالمنظر اللي فات ده، انا مش هكتفي بان انا اشوف شعرها بس، ده انا هشوف وشها واشوف الماندبل واشوف الشيست واشوف الشولدرز، واسال على عفوا الجاينيكولوجيكال هيستوري كمان مع الجنرال اكزامينيشن. كل ده مهم علشان الهرمونال امباكت، او لو في هرمونال ديرينجمنت عند البنت، فاكلينيكيا هتبان عليها حاجات. مش عايز اقول لك اب تو الجينيتال اكزامينيشن في بعض الحالات، خصوصا لو شفت المنظر ده بدري. يعني لو شفته عند بنت عندها 12 او 13 او 14 سنه، لازم الجينيتال اكزامينيشن should be done in such case، علشان ايه؟ الليت congenital adrenal hyperplasia. تمام. يبقى احنا كلينيكالي كده حط في بالك ان انت في الاكزامينيشن هتعمل دول، مش مجرد تكتفي بالعدسه المكبره. طب ايه الكلينيكال انتيتيز اللي ممكن تبقى تلخبطك مع الحالات اللي زي دي؟ انت لازم، وعلشان كده انا قلت لك هتفحص الفيس بتاع العيانه وتفحص الجينيتاليا او تعمل جينيكولوجيكال، او على الاقل تستعين بطبيب يعمل لك جينيكولوجيكال اكزامينيشن علشان حالات الهايبر اندروجينيزم. الهايبر اندروجينيزم ده مشكله كبرى، يمكن نص البنات اللي بتجيلنا بالفيميل باترن هير لوس بيكون عندهم مشكله او اكتر في القصه دي. يعني بالذات البي سي او، حالات البي سي او كترت جدا في الوطن العربي وفي مصر علشان اللاك اوف اكسرسايز والموفمنت، وكل الكلام ده مربوط باللي هو الاكس سندروم او الميتابوليك سندروم والحاجات دي. فلازم تبقى عندك اويرنس بالهايبر اندروجينيزم، تحديدا البي سي او،
وتحاول تدور على اي كلينيكال ساينز اوف هايبر اندروجينيزم. في بقى الساها سندروم اللي هو السيبوريا والاكني والهيرشوتيزم والاندروجينيتك الوبيشيا. عشان كده قايل لك لازم تفحص الفيس والتشيست والشولدرز والباك. الهير ان سندروم اللي هو برضو الاندروجينيتك الوبيشيا والسيبوريا والاكنسوزيس نيجريكانس. البي سي او زي ما اتكلمنا. والليت اونست كونجينيتال ادرينال هايبربليزيا اللي بتلاقي المنظر ده موجود مع هيرشوتيزم في طفل 12 سنه و13 سنه، وده بيبقى ليت اونست. وهقول لك في الانفستيجيشنز تعمل ايه. اخر حاجه الهاملتون تايب. الهاملتون باترن او تايب اللي هو زي الميل باترن بتاعي ده، اللي هو الفرونتو تمبرال ريسيشن. الكلام ده بنشوفه كتير في البنات احيانا، وده لازم يستدعي التدخل السريع، لان عاده بيكون لينكد للهايبر اندروجينيزم. البنت دي عندها مشكله ايزر بي سي او، ايزر لا قدر الله ادرينال تيومرز، او ليت اونست كونجينيتال ادرينال هايبربليزيا، او وات ايفر. فالهاملتون باترن لما نشوفه كلينيكالي في عيانه، ده على طول لازم تتحرك معاه. والالوبيشيا ارياتا انكوجنيتا، انا كنت عرضت في مؤتمر ما، لو حد متابع المحاضرات بتاعتي، منظر زي ده تيبيكال. ولو لم يعني ان انا وقتي ضيق والله كنت احاول اجيبها لكم من المحاضرات القديمه بتاعتي زي ده تيبيكال، واحط لك ده والدرموسكوب بتاعه وان دي فيميل باترن هير لوس، واحط لك الصوره اللي شبه دي والدرموسكوب بتاعها بتاع اللي ايه، الالوبيشيا ارياتا انكوجنيتا. فالمنظر ده هايلي ميميكر للالوبيشيا ارياتا انكوجنيتا تكير. فعلشان كده ده يبين لك اهميه الدرموسكوبي، وعلشان انا كده كاتبها في الانفستيجيشن في الاكزامينيشن تولز بتاعتك، وكاتبها في الكلينيكال انتيتيز تاني مره اهو علشان just to keep in mind. العلاج، هتعالج الحاله دي ازاي؟ انا علشان ما اخدش من وقت الدكتوره مارينا، انا كده خدت البنت اللي زي دي هيها باللاينز اللي انا كاتبها دي. اول حاجه هتافويد التريجرز. يعني احنا في زمن الوصفات هو ايه، انا مش عارض الصوره دي، هو الصوره مش باينه يا جماعه؟ هو في ناس بتقول لي حضرتك مش عارض الصوره باينه ولا لا؟ الباوربوينت باين، حضراتكم شايفينه؟ امال مين اللي بيقول الصوره مش واضحه يا اخوان؟ ما تعطلناش والنبي. اول حاجه افويد تريجرز. كل بنات الوطن العربي ما شاء الله بيصدقوا في جوجل، وبيصدقوا في الانترنت وفي الوصفات، واعمل كذا على كذا. انت هتمنع المريض من كل حاجه. حضرتك مش هتعمل وصفات بدون امر او بدون ما تراجع الطبيب فيها. الصبغات، الفرد، الكي، البروتين، الترميم، اي مصطلح عمالي. صورة الحالة، ما هو الحالة عرضناها لو حضرتك متابعة من الأول كنت شفتيها. طيب أي حاجة من الحاجات المصطلحات اللي أنا بقول لحضراتكم عليها هتحذر منها المريض فيربالي، ما يعملش حاجة غير لما يرجع لك. تاني لاين تريتمنت مينوكسيديل، وهنتكلم عليه دلوقتي. هندي انتي اندروجينز، سيستميك انتي اندروجينز. الانترفنشنال بروسيدرز بتاعتنا هنتكلم عليها، والرول اوف انرجي بيزد ديفايس. طيب اول حاجه على هيئه روشيتا اهو. علشان تكمل الانفستيجيشنز في الحاله دي، انت هنا شخصت كلينيكيا بعينك او بالعدسه المكبره انها فيميل باترن هير لوس، عملت الهير بول تيست وعملت الدرموسكوبي، وجات الحاله النون شيدنج ستيت، مفيش شيدنج خالص، يعني جايه ثيننج ستيت زي ما انت شايف. وبالدرموسكوبي لقيت الهير شافت دايفرستي واضح، واكدنا انها فيميل باترن هير لوس. هتكتب لها زي ما انا كاتب كده: التوقف عن فرد الشعر، التوقف عن الوصفات الطبيعيه، علشان يعني زي ما هو مكتوب كده، اي وصفات او اي مصطلحات العيان بيستخدمها، واستخدام العلاج بانتظام وتكراره لمده لا تقل عن 6 شهور. العيان العربي او المصري لازم تقول له كده، لان العيان يجي يقول لك اصل الدواء خلص، اصل العلبه خلصت، اصلك يا دكتور ما قلتليش اكرر. لازم تكتبها في روشته بخط ايدك، وبعدين تطلب تحاليل بيزك روتين، اللي هو الجزء الاولاني اللي فوق ده بيزك روتين.
هتطلب سي بي سي، سيرم فيريتين، ترايجليسرايدز وكوليسترول. عارفين ليه؟ عشان معظم العيانين بقوا اوفر ويت بالذات في الشريحه العمريه ديت، وانت مش هتستنى الميتابوليك سندروم تقول لك انا ميتابوليك سندروم. اعمل ترايجليسرايدز وكوليسترول بالمره وتابع مريضك. وفي النقطه دي الميتابوليك سندروم بدات تبقى منتشره جدا، لازم تبقى انت معاك لاب ايفيدنس فيها برضه. فيبقى ده البيزك بروفايل اللي هنطلب للعيان، وبعدين تقول العيان ده عينه صباحيه وتكون حضرتك صايم. ده باين في روشته. لو حد يقدر يساعد الدكتوره منال، لانه عماله تكتب انه الدكتوره منال انا مش شايفه، انا مش عارف اساعدك ازاي يا دكتوره منال. فيعني وصوره الروشته واضحه، فيا ريت تساعدوه. طيب امال ايه زائد ناقص دي؟ زائد ناقص في حاله لو المريض عنده كلينيكال ساينز اوف هايبر اندروجينيزم، يعني في حاله لقيت هيرشوتيزم، في حاله لقيت اكتيف اكني او اكتيف سيفير اكني او اكتيف سيبوريه. لو لقيت اي حاجه من الحاجات دي لازم تطلب التحاليل دهيت، اللي هي السيرم تستوستيرون، الداي هيدرو ايبي اندروستين سلفيت، هيدروكسي بروجستيرون في السيرم، وتكتب كده عينه صباحي اول او تاني او ثالث او رابع يوم من الدوره الشهريه. يعني توقيت اخذ العينه يكون واضح بالروشته. تمام. هو يا جماعه الباوربوينت باين لحضراتكم ولا ايه؟ لان في ناس بتقول احنا مش شايفين حاجه. انت شككتني في نفسي وقلعت النضاره. طيب امال ايه بس؟ ماشي. يبقى الكلام ده هتطلبه، مش هتطلبه بيزك لكل عيان، ده على حسب الكلينيكال كونتكست اللي انت فيه وشايف اي كلينيكال ساينز بتؤكد هذا الكلام. طيب يبقى انت هنا كتبت للقصه دي. طب هنكتب ايه بقى علاج للعيان؟ على طول انا ببتدي في الحقيقه بالمينوكسيديل 5% فوم، والمينوكسيديل فوم اثبت كفاءته الاكلينيكيه بشكل حلو. انا بكتبه للبنات علشان اضمن الكومبلاينس، وطبعا هو اف دي ابروفد للفيميلز من 2013 ان لم تخن الذاكره، يعني بقى لنا 8 سنوات الكلام اف دي ابروفد. فلو الفورمه بتاعت المينوكسيديل 5% موجوده وافيلبل في الماركت اكتبها وانس ديلي. طب مش موجوده، ادي المينوكسيديل 2% توايز ديلي. وهتبتدي الالدكتون 100 مللي جرام تاب زي ما انا كاتب كده مره واحده يوميا، بس بين قوسين في حاله كون المريضه انسه، لو البنت دي ستيل فيرجن وستيل اتليست 1 يير فور ماريج تبتدي الدكتون. وحته سنه دي مهمه، لان الالدكتون عقبال ما يجيب نتيجه عايز 6 شهور وعقبال ما توقفوا قبل الحمل، لو البنت جت قالت لك انا ارتبطت او هتجوز محتاج 6 شهور برضه توقفوا، مش شهر. هو يعني الووش اوت بيريود للالدكتون او السبيرونولاكتون قبل البريجننسي دي ماتر اوف ديبيت، والساينتستس ان ديبيت ان ذس بوينت. في ناس بتقول 3 months، في ناس بتقول 6 months، في ناس بتقول من 3 ل 6. فانت خليك في السيف سايد وبتخلي 6 شهور من غير الدكتون قبل الحمل. يبقى دي روشته رقم 1، مينوكسيديل توبيكال، الدكتون للمريض، وكلينزنج شامبو اكوردنج للسكالب نيتشر. السكالب دي سيبوريك، السكالب دراي، تدي كلينزنج شامبو علشان تساعد القشر اللي بيتكون او السكيلز نتيجه شويه. المينوكسيديل معروف عنه انه بيعمل شويه دراينس في السكالب وبيعمل زي سكيلز خفيفه، وده اكتر مع السبراي فورم اكتر من الفوم فورم. دي روشته رقم 1. الالدكتون هنمشي عليه قد ايه؟ المفروض قد ايه؟ 6 شهور. سيستميك انتي انجين عشان توصل لقيمه علاجيه جيده، وممكن تعمل مينتننس بالمينوكسيديل بس فور لايف طبعا، ولازم تبقى واضح مع العيان ان المينوكسيديل هنا فور لايف. طيب دي روشته نمبر 1. روشته رقم 2،
روشيتا رقم 2، خلوا بالكم دي غير دي، يعني دي الدكتون دي زيها تمام، بس انا قمت حاطط ديان. لو المريضه دي جات لي 20 ولا 25 ولا وات ايفر، بس متجوزه متزوجه، هتدي لها الدكتون ازاي؟ خلي بالك هنا هيبقى فيه مشكله، الا لو هي واخده وسيله منع حمل زي اللوب. طيب انت وسيله منع الحمل هنا ممكن تبقى لاين اوف تريتمنت، يعني لو ادينا الاورال كونتراسيبتيف بيلز طبعا بالتوافق مع الجاينيكولوجيست ادفايس، هنا ممكن تتحط في روشيت، تتحط تبقى قيمه علاجيه زيها زي المينوكسيديل. فهتدي العينه دي لو متزوجه وعندها بيبي ولا اتنين وبتعمل تنظيم اسره، هتقول لها حضرتك اورال كونتراسيبتيف بيلز علشان ده ان فيفور with your condition وهيساعد علاج حضرتك. خلاص كده يا جماعه معايا؟ معرفش الناس اللي بتشخبط دي، يعني انا دلوقتي مضطر ان انا ايه، ادور واعمل كلير، تفصلوني والله، كلير اور دراوينجز وبعدين افصل كده. طيب تاني الالدكتون اتليست 6 مانث، 6 شهور، ما فيش الدكتون هيجيب نتيجه في شهر ولا اتنين، محتاج 6 شهور. وعلشان توقفوا before conception you have to have 6 months also. 6 months plus 6 months يبقى you prescribe aldactone for virgin females اللي هم at least 1 year for marriage، ده aldactone. طيب if your patient is a housewife and she is doing contraception يبقى هندي الاورال contraceptive pills with advice of her gynecologist، وتحاول تختار الفورمه اللي موجوده في الديان او الياسمين او الياز. خلاص دي لو واحده متجوزه. طيب لو واحده بقى الفورمه الثالثه للروشيتا، واحده اكتر من 35 سنه، يعني married woman او هاوس وايف وهذا لوت اوف كيدز، عندها 3 ولا 4 وخلاص هي خدت decision I will not make conception again، وماشيه على intrauterine device او لوب او ماشيه على oral contraceptive pills، هنا you can add finasteride. يبقى الفيناستيرايد you can add to female with a female pattern hair loss، بس يبقى عمرها more than 35 years old it's better، او حتى beyond الكونسبشن بيريود، يعني تبقى اربعينات كده وانت طالع، لان الفيناستيرايد ده كاتيجوري كلاس اكس وهايلي تيراتوجينيك، ده مشكله كبيره، فصعب ان احنا نديه لواحده متزوجه في الحقيقه، بخاف اديهولها خالص. وكمان الكلينيكال افيكاسي proved by studies ان هي تبقى في الايدج جروب اللي هي more than 35 years old. في some studies prove its efficacy in younger age، بس برضو خلينا مع المنظر اللي انا عامله لحضراتكم ده، ان احنا ندي فيناستيرايد 5 مللي جرام، هتبتدي بنص قرص يعني 2.5 مللي جرام a day increase to 5 مللي جرام a day، بس تبقى فيميل اللي هو تقريبا واخده بيرمننت كونتراسبشن بقى، او عندها يعني المايند سيت not to be pregnant in the future. وبعدين لو هي محتاجه او if she changed her mind and want to be pregnant برضو 6 months from 3 to 6 months wash out period without finasteride قبل ما تسمح لها بالحمل. يعني الملعون ده ألعن من النتلوك او ألعن من الايزوتريتينوين اللي هو ابو ايه 30 يوم او شهر الوش اوت بيريود. الفيناسترايد من 3 شهور ل6 شهور والافضل 6 شهور. خلاص. الديان عاده بيبتدي من اليوم الاول للدوره عفوا من اليوم الخامس للدوره الشهريه ولمده 21 يوم، وبعدين بتفصل وبعدين بتاخد دوره جديده وهكذا. لكن طبعا افتر جاينيكولوجيست ادفايس. انا علشان دي الوقت صدقا انا كنت عملت المحاضره دي في 5 دقائق النهارده قبل الفطار للانضغاط العام. كنت عايز اعرض لكم، واحتمال الويبينار اللي جاي هعرض لكم الكلينيكال انتيتيز دي بقى بصور من الجاليري بتاعي، وهعرض لكم حالات للالوبيشيا ارياتا انكوجنيتا شبه الحاله اللي عرضناها النهارده،
وازاي ان الدرموسكوب خلاني اقول دي الوبيشيا ريتا كوجنيتا والمانجمنت زو كده، وان دي فيميل باترن هير لوس والمانجمنت كده. الروشتات دي ارجو ان هي تكون ساعدتكم تدي السيستميك انتي اندروجين امتى وفين. مريضه انسه تتعامل بطريقه، مريضه مدام او هاوس وايف او مرد وصغننه شويه تتعامل معاها بطريقه. اهو الروشته دي مريضه يعني مدام بس خلاص جابت اولادها واكملت مسيرتها كده، تتعامل بطريقه وتفكر تديها فينسترايد. خلاص. بس انا اشكركم شكرا جزيلا. معلش الموضوع دسم، بس انا بحاول اعمل فاين تيونينج للممارسه فيه، بس للممارسه. وانت ترجع تقرا ريفير تو ذا تكست، هتقرا وهتكتشف كلام جميل وحاجات جميله. انا بس بحاول اجيب لكم حاجات من الديلي براكتس. دلوقتي هنستمتع بقى كلنا، وانا هقعد استمع معاكم ل 15 minutes مع دكتوره مارينا، هتقول لنا ازاي نحسب الدوزز للناس اللي بتسال. الانتراليجنال سترويد يا دكتور نحقنه كام ملي جرام لكل ملي؟ واصل انا بخفف 1 ل7 1 ل3 والناس بتتوه. انا شخصيا بحاول اشرحها بس رغم كده الناس برضو بتتوه. فدكتوره مارينا هتشرحها لنا النهارده شرح ان شاء الله جيد. وانا في الشير هديلها هنا المالتيبل بارتيسيبنت كان شير and you can start dear Dr. Marina. We are waiting for you. لا خلاص multiple participant. خلاص أنا كده I make the options for multiple participants can share. You can try يا دكتور مارين. unmute. طيب استني كده. sorry. It's okay. You can go on. Now you hear me? Yes, we can hear you. Okay, don't switch off your video because if was anything with voice, you tell me على طول, okay? Okay. Dear colleagues, I don't make my presentation. You can make video for yourself if you want. What? You can make video, make the camera to. No, I don't want because it is just internet. Yeah. You can. Okay. So what I want to say is that I'm making presentation by far much more longer time, but I promise I will finish fast. Okay. Yes, okay. So our muhadra today is the dosage calculation. So this is the things done by request from some people in our group in Telegram. So I see that some people don't understand or don't know how to calculate the dose. So we will try to explain for everybody once, and if anyone will want this explanation, they will go to the uploaded channel of Dr. Ahmed and see the things. So first we want terminology. What we are talking about generally when we mean dosage calculation. First, it is weight. It is patient weight expressed in kg. Then dosage, prescribed amount of drug, expressed in milligram per kg. Dose, the total amount of drug to take, usually it is in milligrams. And medicine concentration is the amount of active substance per given volume of the drug. And volume itself, the amount of drug, usually liquid, expressed in milliliters, also correspond to the dose we want to give to the patient. Okay. Primary methods of calculation, there is 3. Dimensional analysis, ratio proportion, and formula or desired over half method. But you can forget all these terrible words because basically by mean or another, it is about solving the proportion. So yeah, whatever the method you use,
it's finally you will need to solve the proportion. So you need to be شوية good in math. Doctors, يعني mathematics is not so nice subject, but you should know. I'm sorry, and there is no way to escape this. So we have our first case. This is a girl. So this is a prescription from the doctor. There is 7-year-old girl for oral mini pulse therapy of steroids for her vitiligo treatment plan. So what we will do, this is the same case like we solve in our group, but now you will just see it with narration. So let's see what we know. We know that oral mini pulse therapy is morning intake of betamethasone in dosage 0.5 milligram per kg on 2 consecutive days in a week for 12 weeks, and then 1 gram per month for 3 following months to decrease. So what we know here, we know the dosage 0.1 milligram per kg. What we need to know, patient weight and medicine concentration. Let's go to see the algorithm of your actions. The first, you need to weight your patient. Yeah, determine the dosage of the medication. This is 0.5 milligram per kg we have from the previous slide. Weight your patient. The patient is 20 kg. المفروض يعني 7 years girl is قريب من ده. To get the dose of medication, multiply previous parameters. So you need to multiply them one to another to know how much you will give to the patient. It is 0.5 milligram per kg multiplied to 20 kg will be 2 milligram. Why it is 2 milligram? Because kg in the first part and kg in the second part will be cross-deleted itself. So when you write, if for a beginning, it will be hard for you to see the formula, write them with all determining letters for them. Then you will know that your answer is in milligram, not in kg, not in milligram per kg, okay? Just for your better understanding of what you are doing. So determine the medicine concentration. The syrup we was get before, it was 10 milligram per 120 milliliter of betamethasone. So our final question here, how much milliliter patient should take each morning? Yeah. just a second and revert to the last, yes, this one. Determine the medicine concentration, you mean the Orazone syrup, for example. Yes, just to understand. أيوة. For example, يعني السطر الثالث ده يا جماعة الميديسين concentration 10 ملغ لكل 120 ml ده الأورازون، ده شراب الأورازون الدواء اللي العين هياخده يعني. هو كده، هو تركيزه مكتوب على علبة كده 10 ملغ لكل بوتل اللي هو لكل 120 ml. خلاص؟ بس I want to clarify this because you are speaking fully English and we have to make Franco Arab شوية. English also important, the same like mathematics. So this medicine concentration will be written on your medicine. Now we decided the formula, we decided the wanted dose, تمام, and you have the medicine and your question, how much ml patient should each take each morning. Okay, go on. This is not my question, this is our question, this is what we need to do. So you should give to patient 2 milligram as per sword line, okay? So how much this 2 milligram will be in your syrup, which is 10 milligram per 120 milliliters. So we have the answer. We can make calculation by different types. These types you see before, but I will show you both of them. The first one is the hard type, which usually people show or professors show on their lectures. And I don't like it, but I will tell you anyway. Method 1. First, you determine 1 milliliter of syrup concentration. So in 1 milliliter of syrup, how much of your active material is present? In our case is betamethasone. So 10 milligram per 120 milliliter. How much milligram in 1 milliliter? So this is our proportion equation. How to solve? You see this nice woman who is reading Quran here. So you see the cross from on her tablet on which she put the book. So here the things which is on cross of this equation. وسطين يا جماعة. we call it in Arabic طرفين in وسطين المقص. أيوة هو ده. بتاع الحامل القرآن ده مقص يعني هتضرب 1
multiply by 10 and divide على 120. أيوة بالضبط. So how much we have? أنا بترجم بس. Okay, so this is the rule. They are equal, okay? So 1 milliliter of your syrup contains 0.83 milligram, okay? So why, again, you see here 10 milligram, 1 milliliter and 120 milliliters. So you will cross milliliters from these things and leave just milligrams. So you will know that in 1 milliliter of your syrup will be 0.083 milligram. Then what we do? Then we need to divide the dose by concentration. So we know now that in 1 milliliter of syrup will be 0.083, and we divide our 2 milligram to 0.083, and we will get 24 milliliters, okay? Okay, but I don't like this method because it's long. I'm from Soviet Union. We are used to make the things from nothing. From to nothing, I can make something very good. So I'm not wasting my time, and I'm not don't like this long calculation. So what I do, method 2, it's pretty easy, just one-time calculation. So calculate the final volume direct, knowing the dose and concentration. Did we know our concentration? We know. Did we know our dose? We know. So we will just put our X from here to here. How? 10 milligram per milliliter, 120 milliliters. 2 milligram, how much milliliters? بس كده يعني, you don't need to do all this calculation. So by one solving of one proportion, you will have this, the same 24 milliliters, okay? Here we will delete milligrams here on the proportion. This is fast method, very easy method. There is no problem, خالص, and I think it's understandable for everybody. So our girl finally will take every Guma Usabt 24 milliliter of her Orazon syrup. Okay, it will be correspond to 0.5 milligram per kg on her weight. Dr. Ahmed, can you please see if there is any questions? Because I see there is blaming. Yes, on. There is question like what? You are very this is doctors, you have to slow your rhythm شوية to catch you. But في دكتور كاتب اللي هو ال concentration for every 5 ml. بصوا يا جماعة, this is in pure Arabic بقى. مش كل الأدوية بيدي لك ال concentration لكل 5 ml. يعني هات علبة الأورازون هتلاقي مكتوب عليها كده this drug هو 10 milligrams لكل 120 الأدوية فيها التركيز لكل 5 مللي يعني. Okay, doctor, you can go on. Okay, again for about 5 milli. Okay, look, doctors, whatever, regardless what is your concentration, just put it in equation. It is 5 milliliter, it is 125 milliliter, it is 10, 8, or أي حاجة تانية. You just change the numbers in this equation. It's pretty easy. ما فيش أي مشكلة ولا حاجة. Okay, we go to, and this is the problem. This one is, okay, it is vital to accuracy, regardless of which method or formula is used. So when you look, first, look well on your alba. What is written? Is it 5 milliliters or 120 ولا حاجة تانية? Or it is milliliters or liters or milligram or mcg? So if you have dosage مثلا you prescribe for patients 0.1 milligram and then you have your تركيبة by مثلا 50 mcg, you need to convert mcg to mg. Okay, you need to make all conversation before you put your things in formula. So this is, please note, this is only one problem which will make you make calculation wrong. All the rest is pretty easy. Okay. Next, this is our last case. There is case 2. It's just a question to you. So should we give 12 ml for Thursday and 12 ml for Friday, or 24? 4 milliliters Friday and 24 milliliters, yes, it's each day, because you calculate it according to the doses, 0.5 milligram per day, 2 consecutive days. So this is each day 24 milligrams. You just read well what you prescribe. Okay.
So this is a case number 2, a 5-year-old boy for intralesional steroid treatment of small alopecia areata patch. You can believe it or not, just now I have case from Dr. Ahmed, but it was not kid, it was a man, and he come with very little part of alopecia areata. No, بالضبط like this, it's like 1 centimeter in diameter كله. Okay, so when Dr. Ahmed tell you his muhadra about intralesional, what he say? He say to obtain 5 milligram per milliliter concentration, you should take 10 units of insulin syringe and fill it until 80 units with the saline. Okay, so we will have 0.8 milliliter of the diluted drug. For such little kid, to where you will put? You will make for him 5-6 spot, and all the rest go where? You will put it in تلاجة and wait until the next one will come ولا إيه يعني؟ أكيد لا. So if you have something concentration. يا ماما والنبي اقفل صوت. Okay, so what we know about this case? For ILS injection, we use triamcinolone acetate in concentration 5 milligram per milliliter 2 weeks until desired result. And as Dr. Ahmed told us before, not more than 30 milligram per session of total injected volume. This is not our case, but just reminder. What we need to know: how to obtain such concentration in a little volume from concentration we already have, because our epirelifan, who is triamcinolone acetate or lakinacort or whatever you use, is 40 milligram per milliliter, as you see on this pack. Okay. Oh. So our concentration, our medicine concentration is 40 milligram per milliliter. Our desired concentration is 5 milligram per milliliter. So what we need to do? We need to divide the concentration of our medicine to the desired concentration. What we will obtain in this formula? We will have number 8. Number 8 represent what? He is represent part of solution. So it is 8 volume, one of which is always from solute. So from the things you will dilute, and the rest from solvent. So let's try to go to get our things better. So epirelifan solute concentration is 40 milligram per milliliter. Solvent, it is saline. We always calculate as 0 because he don't contain active material which we are needing. So it's just solvent like a water. So what to do? If we need 20 milligram per milliliter, so we divide 40 milligram of this concentration to the desired concentration, and we get 2 parts. One of them will be solute to epirelifan, and one of them will be solvent. So you solve like 50-50. Here, if you will need مثلا 10 units of final solution, you will have 5 units from this, 5 units from this. Easy, easy, little, little. Next one is 10 milligram per milliliter. We divide again our concentration to the desired concentration. We will have 4 parts. One of them will be our solute, and the 3 of them will be solvent. Again. Okay, doctor, I will stop here. يعني يا جماعة بصوا, the aim of this point, what? When you see a case, you decide which concentration first in the case. يعني حالة الشعريات المعروف إن إحنا بنحقنها 5 جرام لكل ml. في بعض الحالات في الألوبيشيا أرياتا بتبقى في البيرد مثلا 5 مللي جرام كتير عليها، ممكن تركيز 4 مللي جرام لكل ml. الهدف ان انت ازاي تحسب التركيزات ديت وتاخد قد ايه من الكيناكورت او الابيليريفين وتاخد قد ايه من السلاين. وعلشان ما تهدرش، يعني ما تاخدش مثلا 10 وحدات من الابيليريفين وتضطر تاخد 70 وحده سلاين عشان توصل لتركيز ال 5 مللي جرام لكل ملي، وتحقن ألوبيشيا أرياتا صغننه قد كده. هتودي السرنجه دي فين؟ هتحقن والباقي هترميه. فده الهدف اللي الدكتوره مارينا عايزه توصل له، ان انت توصل لعمل التركيزات دي باقل الاحجام الممكنه. بس كده. اوكي دكتور، you can go. This is volume by volume. You will see now by your eyes what is going on يعني.
Okay, so we have our epirelifan. We decide to make for him 5 milligram per milliliter. So we will take 1 part of epirelifan and 7 part of saline. We will prepare this injection, and total amount will be 16 units. How? Okay, this is 1 unit of epirelifan and the rest of them from saline. So you see the blue one was epirelifan and the 5 from saline. So you know, you have this sharta in your syringa, okay? So you take مثلا 1 sharta, this is 2 units, and you calculate it as 1 volume. So you will need to add from saline 7 sharta كمان. So by this way, you will have 0.16 milliliters and inject this little amount, and خلاص you will not lose the your tarkiba, and you will not lose the original material, and you will not make solution over than your need. And بالضبط just a few times ago يعني I did the same. I have a patient, I get this concentration because his alopecia areata was just 1 centimeter. And خلاص we don't have overweight. Okay, doctor, how the total solution? Sorry. How the total solution will be 16 units of insulin syringe? If you take just 1 unit, you will add 7 units more of saline. So the total sum will be 8 units. Yeah, how you reach? This is question from all doctors in Egypt I have when they come to us. Because 1 sharta is 2 units, okay? So you will have 1 sharta, it is 1 volume, so it is 2 units. So then you will have 7 volumes, it is 14 units. كده will be 16 مع بعض, مش كده? Okay, you have to clarify that your insulin syringe you are dealing with contain only 5 sharta. Yes, this is for this I put the picture. So this 5 sharta only between 10 و 50, مثلا between 40 و 50. So every 10 will take 5 شرطة بس. So كل واحد is 2 مش 1. 2 units مش 1. تمام. Okay. And this is okay, you know, it's will represent anything. If you will want to take مثلا 2 شرطة, ماشي, take it 2, take then another 7 time by 2, and you will have just twice more يعني. So it will be 32 units, okay? So it's easy. What you need to understand that the volume you get from your epirelifan, from your active material, need to be adjusted by the solvent 7 times more than his own volume. بس كده, nothing more يعني. This is very easy and good to use يعني. Okay, did we have any other question? Because I think I'm finished. Okay, it's great. Very fast, and I hope. أسئلة يا جماعة في موضوع الحسابات ده تاني. صراحة المحاضرة دي مهمة جدا جدا علشان تعرف تحسب، لأن في ناس بتتوه في الحسابات، وعند كتابة الروشتة بتتوه. مفيش مشكلة ان احنا على فكره تطلع ورقه وقلم وتحسب، او على الكالكوليتر تحسب قدام المريض عادي وزن المريض كام يا عم ومش عارف ايه وكده. في ناس بتقول difficult. You can make summary again. هنعيد اعاده سريعه. Just summary. Just summary. In just 3 minutes. In just 3 minutes. ده how it's possible. just يعني حاجة اسمها take home message يعني. You can make let's start from backwards. So we have the things. If you need to dilute anything, so you will take the concentration of the thing you have and divide it to the concentration you desire. So you will find how many parts in your solution is, and from this part is always 1 part is the things you will dilute, and the other parts from total quantity will be solvent. Okay, this is easy, this is understandable. Repeat in Arabic, Dr. Ahmed, please. خلاص هو كده معروف يعني. انت عارفين المشكله في ايه؟ ان انتوا لما بنيجي تذاكر الامراض بتتوه في مذاكرتك في التكست. كل مرض يا جماعه له تركيز بعلاجه بالانتراليجنال ستيرويد. يعني لما بعالج الوبيشيا ارياتا غير لما بعالج كيلويد، غير لما بعالج هايبرتروفيك سكار، غير لما بعالج مثلا جرانيولوما انيولار. يعني كل مرض له ديزايرد كونسنتريشن مظبوط. بس هو معظم الامراض بتلف حوالين ال5 مللي جرام لكل ml.
علشان كده الدكتوره مارينا كاتباه في البدايه، وبناء عليه لما تيجي علبه الكورت اللي هي 40 جرام بتحاول تحولها لل 5 مللي جرام لكل ام ال، بتقسم مجرد تقسم ال 40 على 5 فبيطلع لك رقم 8. يعني معناها 8 ده هتاخد 1 من الماده الفعاله و7 1 فوليوم من الماده الفعاله و7 فوليوم من الصلاين او الصلاين اللي هدوب فيه الماده دي. بس دي ببساطه يعني. هو الموضوع سهل، بس يمكن ما اعرفش موضوع الشرح بالعربي ده مشكله. احنا درسنا الطب بالانجلش على فكره، ولازم ان احنا نتمرس على التعلم من المحاضرات باللغه الانجليزيه، علشان لما نطلع محاضرات في اليوروبيان ان شاء الله بعد ما الطيران يفتح والامريكان نحضر للناس الخواجات دي ونفهم منهم كويس. ما حدش هيشرح لنا بالعربي وقتها. اوكي دكتور، you can go on just in 2 minutes. It's one. Okay, final. So you will determine the dosage of medication. In our case, it's 0.5 milligram per kg. So this is dosage. هو حساب الميني بالس اللي هو الويكلي اورال ميني بالس ثيرابي. Oral mini pulse therapy. Then the weight of patient, and you multiply them to each other to understand how much of drug he should take every day, okay? Or according to your every day or every 12 hours or whatever, yani according to prescription. And then you determine the concentration of your medicine from the bottle of the medicine or pack of the medicine or the leaflet of the medicine or whatever the source it is. And then you go direct to the method 2 because it's more easy. So the method 2 will tell us you get the concentration of your medicine in first line, then your desired amount of drug here, and في الآخر you will find how much milliliters you should take. It will be how much milliliters or how much tablets. If it is here, one tablet مثلا 10 milligram. Okay, so this milliliter can be changed to tablet. It is pretty usable formula for everything. Yani it's not liquids only. So you will just make for them cross linking formula, and you will find it is 24 milliliter. Or if it is مثلا tablet, so it will be 1/5 of the tablet. So it's okay. Yani you will find the answer anyway. Just be careful in and in your indication. That's it. I hope you will understand the things and just try to get your imagination شوية because these things require understanding the general point, okay? So it's not the formula, it's general formula to use. So put there whatever you want and you will get the answer inshallah. Thank you for your attention. Okay, thank you دكتور مارينا. شكرا جزيلا للجميع على حسن الاستماع. احنا النهارده عملنا حاجتين، عملنا مانجمنت للفيميل باترن هير لوس في الديلي براكتس، وازاي تشتغلها، ازاي تعمل اكزامينيشن، ازاي تحط الديسيجن بتاع التريتمنت. ممكن ان شاء الله الويبينار اللي جاي هتكلم برضه في نفس التوبكس، واحط لكم الكلينيكال انتيتيز بالصور وبالدرموسكوبي وازاي تفرق، والمشاكل اللي ممكن تواجهك في العلاج، مشاكل المينوكسيديل وازاي تتغلب عليها. لو جالك العيان باكيوت شيدنج ستيت وهو في ميل باترن هير لوس، ازاي تعالجه ده؟ ازاي هتديله مينوكسيديل ولا لا؟ وهكذا. ان شاء الله الويبينار اللي جاي هيغطي النقط دي. كمان شرحنا موضوع الدوزج والدوز، ويعني ايه الفرق بين الدوز والدوزج، وازاي تحسبها. بصراحه محاضره هايله من الدكتوره مارينا، علمتنا شويه تريكات كده نقدر نطبقها. شكرا جزيلا. ان شاء الله نلقاكم على خير الاسبوع القادم. دكتور احمد ممكن اتفضلي. هو في الفيميل باترن هير لوس حضرتك قلت الالدكتون والدايان والفينسترايد، يعني على حسب امثله مشهوره ومدى توظيفها في الفئات العمريه للسيدات او البنات يعني انا حته الفئات العمريه دي، طب ما انا ممكن ادي دايان لواحده لسه ما اتجوزتش، بنت مثلا لسه ما اتجوزتش. ممكن ادي الالدكتون لواحده متجوزه مثلا 40 سنه. لا استني بس شويه، استني شويه. ايوه اتفضل. يعني انا حاولت اشرح ده بس برضو واضح ان الناس ما لقطتهاش. حضرتك واحده انسه هندي اورال كونتراسيبتيف بيلز which is هرمون على بناء على ايه؟ لو عندها نعالج في ميل باترن هير لوس بس. وان كان اكمل كلامي، وان كان هو لاين من التريتمنت ولا افتر جاينيكولوجيكال ادفايس. عاده لازم يبقى فيه. احنا هنا بنشوف بنعمل المعادله اللي هي البينيفيت فيرسس ريسك. دي واحده لسه مثلا ما اتجوزتش،
طيب هديلها اورال كونتراسيبتيف بيلز ليه؟ عندها بي سي او مثلا يبقى نديلها، لكن ما عندهاش ما اديلهاش، اديلها انتي اندروجين زي الالدكتون يكون افضل والسايد افكت يكون اقل معايا. لكن ده ما فيش انه مانع انه نديها اورال كونتراسيبتيف، بس مش قراري انا، لازم يبقى مع افضل افتر كاينيكولوجيكال ادفايس لو العيان عنده البي سي او لا قدر الله، او ان ادفايس ان هو ياخد اورال كونتراسيبتيف بيلز، مفيش ما يمنع يعني هندي. لكن المشهور عننا ان انت هتجيلك بنت العاده الشهريه كويسه ومفيش ايفيدنس للبي سي او، فهتدي لها اورال كونتراسيبتيف بيلز ولا ندي لها الدكتون؟ معايا يا في الحالة دكتوره؟ دي الدكتون لو لا في هندي الحالة دي الدكتون، بس ده اللي انا قصدته، التمبلت اللي انا حطيته كان مقصود بيه كده. لكن ما فيش ما يمنع انك تدي اورال كونتراسيبتيف، بس مش شغلتك انت كبتاع جلديه. انت لو شكيت ان في بي سي او بتحول المريض لدكتور النساء اللي جنبك، اللي جنب عيادتك على فكره، وتعمله ريفيرال ليتر ان انا عندي فيميل باترن هير لوس وعندي كلينيكال ساينز اوف هايبر اندروجينيزم، فانا ام هايلي سسبكتنج البي سي او. اعمل شغلك بقى ويكونفيرم. البي سي او بيكونفيرم بحاجه اسمها روتردام كرايتيريا. في كرايتيريا اقفلوا معايا دلوقتي ويروها على الانترنت، اسمها تمام. موديفايد روتردام كرايتيريا اي ثينك 2003. الكرايتيريا دي اتعدلت جدا لدرجه ان السونار ما عادش شرط لاثبات حاله البي سي او. ايوه تمام صح. يعني كان زمان السونار ده لازم ان احنا نشوف اللي هو الراديولوجيكال ايفيدنس اوف بي سي او. دلوقتي راديولوجيكال ايفيدنس هو واحد من ثلاثه، لو جبت اثنين تشخص. اول حاجه الكلينيكال او البايوكيميكال ايفيدنس اوف هايبر اندروجينيزم، يعني الاقي العيان كلينيكيا عنده مثلا هيرشوتيزم، او بايوكيميكال يعني تقيس له التستوستيرون او الدهيه تلاقيه عالي، ده رقم واحد. رقم اثنين اللي هو المينستيريال ايريجولاريتي او الامينوريا لا قدر الله، لو معاك الاثنين دول بتشخص بي سي او. الثالثه اللي هو الراديولوجيكال ساينز اوف بي سي او. فانت محتاج حاجه اثنين من ثلاثه، فمش شغلتك قوي. انت راجل كلينيشن شفت هيرشوتيزم، ممكن تعمل الادفايس بالتحاليل وتحول لبتاع النساء يبت الراي. قال لك ده بي سي او ممكن اعالجها بالسيدوفاج او الجلوكوفاج، مش محتاجه ان انا ادي لها هرمونز، ده قراره، يبقى مش هندي الدكتور. طب قال لك لا والله هايلي ريكومندد انها تاخد اورال كونتراسيبتيف بيلز، يبقى تدي. معايا كده يا دكتوره داليا؟ وصلت؟ تمام. ايوه تمام. طب لكن ممكن واحده شريحه عمريه البنت دي 40 سنه مثلا ونديها الدكتون. نعم ممكن واحده تكون عندها 40 سنه مثلا ونديها الدكتون. ممكن، مفيش ما يمنع. اه بس قصدي ان توظيف الفيناسترايد يا حبذا في السن ده. طب حكيم السؤال انا هو مش هقدر ادي فيناسترايد في هل السن ده الفينسترايد شويه. بيزود الانسيدنس بتاع الكانسر بريست؟ لان في ناس بتخاف من النقطه دي كتير. ما سمعتش تاني كده. الفينسترايد هل بيزود الانسيدنس اوف كانسر بريست؟ بصي في ناس يعني هي النقطه دي اللي بتخوف الناس من الفينسترايد يعني. الكانسر لا، الكانسر بريست الانسيدنس يعني مكتوب فيها، ومكتوب في الاورال كونتراسيبتيف بيلز كمان. يعني خلينا نبقى ما ننساش الطب، ما هو كمان الاورال كونتراسيبتيف بيلز مكتوب فيها انها بتزود الريسك اوف بريست كانسر. عشان كده احنا ما نقدرش نديها لواحده فيميل عندها فاميلي هيستوري اوف بريست كانسر، ده على فكره كونترا انديكيشن. يعني لو انا عندي واحده ست مامتها او اختها او كان جالهم بريست كانسر، مش ادفايزبل انها تاخد اورال كونتراسيبتيف بيلز اصلا. فهو نسب الاصابات والاحتمالات قليله قوي، مش اللي هي الفريكوينت او النسب اللي هي مثلا 1 من 10% من الحالات، لا ده نسب فيري رير، واعتقد ان هي تبقى نجلكتد. لكن المؤشر بتاعك هيبقى الفاميلي هيستوري هنا، ان العينه دي يعني عندها فاميلي هيستوري للموضوع ده، فلا يبقى مش هندي ولا حاجه من الثلاثه الا لما نرجع للجينيكولوجيكال ادفايس. طب معلش سؤال اخير، اللي هو ال 24 ml في الاورازون، ده احنا بنديه بير ويك يعني على في يوم واحد ولا في يومين متتاليين؟ يوم واحد، احنا قلنا اثناء المحاضره قلنا ده يوم حضرتك واحد. قلت صعب بس انا ما لقطتهاش، يعني 24 ml في يوم واحد. يس اصل احنا على متعودين يعني العيان. ان احنا اللي هو بنديه مثلا خميس وجمعه. ف بص احنا هنا ادينا الحساب على المريض اللي هو 20 كيلو جرام، اللي هو الدكتور مارينا عرضت وقالت
اللي هو تمام. طفل ايوه 20 كيلو جرام، فهنحسب الحسبه، فطلع في الاخر هتدي 24 ml بير داي، يعني هتدي مثلا اللي هو 16 ملي مثلا، ممكن تقسمها بعد الفطار بعد العشاء، يعني 3 معالق بعد الفطار، 3 معالق بعد العشاء. المعلقه 5 ml اللي هي معلقه الشاي مثلا ايوه. يعني. تمام، فهتقولي للام 3 معالق بعد الفطار، 3 معالق بعد العشاء يوم الخميس وزيهم يوم الجمعه. ده لو هتدي الاورازون. والاورازون تركيزه مش عالي، تركيزه ضعيف اهو، لكن احنا احيانا بنستعيض بالتابلتس بتاعت الدكسا علشان يبقى اليونتس اقل، وبنقول الام اديها كده مع زبادي ولا حاجه. انا ساعات بعمل كده على فكره، اللي هو الدكسا تابلت، لان تركيزه اعلى شويه، 0.5 مللي جرام لكل تابلت. يعني 24 ml يوم الخميس و 24 ml يوم الجمعه. يس. طب شكرا يا دكتور، شكرا. تمام. طيب شكرا. اي سؤال؟ اتعافوا يا دالي. اي سؤال يا جماعه؟ كل سنه وانتم طيبين، ويا رب ويا رب يكرمكم ان شاء الله بحق الايام المفترجه. حد عنده سؤال؟ منى تقريبا عايزه تسال. دكتور معلش لو امكن سمري سريع، معلش المحاضره انا دخلت بعد 10 دقايق الاولانيين، معلش. سمري سريع للمحاضره؟ يا لهوي، اذا كان هي اصلا كبسوله. لا بصي، ان شاء الله الاسبوع الجاي انا التوبيك ده هنعيده تاني، الفيميل باترن هيرلوس، بس من زوايا مختلفه. فان شاء الله اتطرق لشويه السمري اللي انت عايزاهم دول، عشان بس ما نعطلش الناس. لكن الاسبوع الجاي ان شاء الله ذا سيم توبيك، بس من معالجات مختلفه شويه في موضوع الفيميل باترن هيرلوس. وجهزوا اسئلتكم من دلوقتي، الموضوع ده مهم جدا. مش عايز اقول لكم نص الحالات اللي بشوفها للهير يوميا بتبقى تقريبا فيميل باترن هيرلوس، فلازم نبقى هاضمينه كويس، لان ده افري داي براكتس. يعني انت هتكتب بروشيتا كل يوم وهتتعامل كل يوم. ولسه هنتكلم بقى المينوكسيديل لو عمل قشره هتتصرف ازاي، المينوكسيديل لو عمل دراينس للهيرت تعمل ايه. الويبينار اللي جاي ان شاء الله، وان احيانا الله. تمام طيب كده. دكتور ممكن سؤال بس، وبعدين امتى يا منى نفكر؟ هقول لك المحاضره ان شاء الله نرفعها على اليوتيوب، فترجعي تسمعيها من الاول. آه، دكتور امتى الديسيجن يكون صح لو هنلجأ لزراعة شعر، لو البيشنت هيسي؟ دكتوره ايه بتقول ايه يا ايه؟ مظبوط. لو هنلجا لزراعه لو الشعر. هناخد ديسيجن لزراعة شعر في اي مرحلة او طيب، هو زراعه الشعر ديت عاده هو اخر حل بقى، خلاص انت بتعمله. انا شايف ان انت كل ما تعالج الحالات دي بدري، كل ما موضوع زراعه الشعر ما بتحتاجوش، بالذات في الفيميل. المشكله الفيميل اللي بتجيلك متاخره، بتجيلك وهي 30 او 35 سنه او احيانا 40 سنه. العلاج معاهم مش بيبقى الديسيجن في الحقيقه على حسب ريسبونس للمينوكسيديل. في ناس مش ريسبوندر اصلا للمينوكسيديل، فدول ممكن تاخد ديسيجن على طول انه بعد 3 شهور بالدرموسكوبي لو ما لقيتش اي علامه من علامات التحسن، خلاص يبقى انت الحاله دي ممكن نعمل لها هير ترانسبلانتيشن. يعني بنشوف تمام. اكتر في الليت برزنتيشن، بنشوفها بعد اللي هو الناس النون ريسبوندر للمينوكسيديل، وده في ناس كده على فكره. هو فعلا البيشنت بيكون جاي ان هو انا بقالي سنين بتعالج ومفيش نتيجة، فانا مفيش عايز نتيجه، حل. فانت طبعا بتاخد كلامه بمحمل الجد، بس انت برضه اديت لنفس فرصه لعلاجك انت، وبتتابع المريض. ولو المريض ما فيش اي ساينز للامبروفمنت او اي ساينز للري جروينج هير بالدرموسكوبي او كده، هو خلاص يبقى هو ممكن فعلا يبقى لايبل للترانسبلانتيشن. تمام، شكرا جزيلا حضرتك. العفو. اتمنى نكون فدناكم النهارده، وسهره سعيده على حضراتكم، وتتسحروا بقى بالصحه والعافيه. اشوفكم على خير الاثنين اللي جاي قبل العيد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم.